علالا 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 يا عمي. Good morning بوبو. عملت عصير أخضر، وأول مرة بحكي لكم good morning على الساعة 1 بالليل. بس تخيلوا أول ما روحت خلصت تصوير اليوم، روحت أكلت ونمت. كلكم تحكوا لي أكلتي ونمتي، والله أكلت ونمت. فمن شوي صحيت عملت عصير أخضر، حتى ما بدي أشرب coffee أو إشي عشان ما أضل يعني أقلق وأضل صاحي طول الليل. بس بما انكم صاحيين وشفت انكم صاحيين، خلونا هيك نعمل unboxing شو جاييني هاي الفترة. يعني صاحبات ماما جابوا لي اشياء حلوة، صاحباتي جابوا لي اشياء حلوة، خليني افرجيكم اياهم. تعالوا اعملكم unboxing بما انكم صاحيين. Okay، اول اشي بدي اشكر روعة وروبانا على الوردات الحلوين. شوفوا لي الجمال يا عمري، والله ذوق. شوف شوف حاطين لي الالوان اللي بحبها برضو. يا حياتي والله thank you، ان شاء الله بجيكم بالافراح. وكمان شوفوا لي هيا شو جابت لي، هذا المسبل، شوفوا ما احلاه وال details اللي فيه بيسطل عن جد. Thank you هيوش، love you يا حياتي يا ميادة. طبعا ميادة تعرف قديش أنا بنت بحب Victoria's Secret، جايبيت لي من عندهم هذا ال package، ريحته بتسطل. طبعا ميادة أكتر حدا تحملني وقت المباركة وساعدني برضه. وجايبيت لي هاي كمان ال splash من عندهم، ريحتها بتسطل. Thank you يا عمري. هسه رح نعمل unboxing لهدية الدكتورة شغف. شوفوا لي قديش حلوة ومرتبة، شوف شوفوا لي الجمال والإبداع. Wow عن جد wow، كتير حبيتها. مفصليتها هيك باسمي، شوفوا ما أحلاها عن جد، كتير كتير حبيتها. Thank you يا روحي. وتعالوا نشوف جيجي shop ايش بعتيلي. ألف مبروك يا أحلى عروس، انتو أحلى brand والله. تعالوا نشوف، بسم الله. طبعا ايش انا يعني بصراحة ال brand تاعها بيسطل وال quality اللي عندها بتسطل. باربي مدمنيتهم وانا بلبس من عندهم دايما بصراحة. شوف يا عيني يا عيني، اسمعوا والله ما عندي شنطة بيضة، شوفوا ما احلاها. Wow. طبعا وبعتيت لي هاي معها. هسه انتبهت انه معها لابوبو ما احلاها عن جد. Thank you. بتيجي معها هاي كمان بتتعلق هيك على الشنطة، كتير حلوة. وبتيجي full package. هاي ارقامهم وال account تاعهم، اعملوا لهم screen وشوفوا ال collection اللي عندهم بيسطل. هسه رح نشوف هدية أمولة مع بعض. شوفوا لي ما أحلاها. طبعا أمولة صاحبة ماما أم حنين، thank you يا عمري. شوفوا جايبيت لي ساعة من Guess، شوفوا ما أحلاها بتسطل. هي بتيجي ساعة على النظام سوارة، فكتير حبيتها بتسطل. شوف شوفوا الجمال، wow عن جد wow. اسمعوا خلوني أحكي لكم إنه مو قادرة أتخطى جمال هاي الصورة، متت عليها. مروة يا عمري شكرا والله. اسمعوا بس أنا هاي الصورة كتير كتير بحبها، عملتني أنا وحمودة، صورت لكم إياها قبل هالمرة، بس أنا كتير مغرمة بالصورة بتسطل. كمان بدي أحكي لكم سلفتي لما كانت بالأردن جابت لي هذا العطر. شوفوا نسيت أحكي لكم، ضل عندي نسيت أحكي لكم. جابت لي برادا طبعا يا حبيبتي ما بتعرفوا إيش بالأردن.